نزولا على رغبة المشاهدين الأعزاء، اليوم غادي نديرو موضوع مختلف. هذا اللي مورانا شنو؟ هذا العدول يعني شنو؟ الزواج يعني المينوط. إجبارية استطلاع رأي الزوجة أثناء توثيق عقد الزواج حول اشتراطها عدم التزوج عليها. قدام العدول غتكتب في الورقة غادي تكتب إلا بغيتي تطلقني أو لا تبغي تزوج عليا، فإن المبرر الموضوعي الاستثناء للتعدد سيصبح محصورا في إصابة الزوجة الأولى بالعقم أو بمرض مانع من المعاشرة الزوجية، دينا الموضوع الإحسان، مع تتمين عمل الزوجة داخل المنزل واعتباره مساهمة في تنمية الأموال المكتسبة خلال قيام العلاقة الزوجية. غتقول نكمل معاك، ما غتقولش فرجع في حالاتي. حق الزوج أو الزوجة بالاحتفاظ ببيت الزوجية في حالة وفاة الزوج الآخر. هو راه موافق. صافي ماشي مشكل عادي. نزولا على رغبة المشاهدين الأعزاء، اليوم غادي نديرو موضوع مختلف واللي هو مدونة الأسرة الجديدة بين خطة كريستيانو رونالدو والولد ديالنا أشرف حكيمي. وباش ما نخرجوش على التيم د القناة غادي نضيفو والزواج من الجزائر. خوتنا الجزائر جوجوني فاطمه، غادي نسلخ مك على هاد الهضره اللي كتقول جوجوني فاطمه. في هذا الفيديو غادي نشوفوا التعديلات الجديدة ونجاوبوا على العديد من الأسئلة الكثيرة والمهمة، ومن بينها واش غادي يكونوا شي عراسات هذا الصيف، واش غادي نحضروا شي عرس في هذا الصيف، واش غادي نضربوا الدجاج المحمر بالدغميره واللحم بالبرقوق، ولا غادي ندوزوها بحلوه د لاكريم. اللهم السلام. والسؤال الصعيب، واش المجوج غادي يبقى مجوج ولا غادي يطلق، واللي عايش سيليباتير واش غادي يبقى سيليبيخير ويطبق خطة كريستيانو رونالدو، ولا يتزوج ويطبق خطات الوليد ديالنا أشرف حكيمي، ولا غادي يتزوج من الجزائر. خوتنا الجزائر جوجوني فاطمه. نتوما شنو بغيتو؟ كل واحد فيكم يقول لنا شنو بغى. بغيت نتزوج. ما باغي واك نغاه صاحب اخوت، بغيت لك عين عليه مومي، بغا يسميش. انا بغيت بنات ما يخليو حتى شي ارض ما يخيطوهاش. الشباط وجيبي بغيت حتى وجيبي من القدام. نجي شي نقول لها راه بغيت تبقى قاصر. باغي غير الناس. مع هاد المدونة الجديدة غادي تولي تطلب التعادل. وديني كرانا نشوفها. بغيت الحب. انا بغيت استوديو، انا بغيت استوديو، بغيت نوكل المشاش. جماعة كاس حتى يومي الفي غير كاس درايب وملفاي. انا باغي نرجع عند مراتي. جماعة كاس حتى يومي الفي. وقبل ما نبداو في الشرح مدونة الأسرة الجديدة غادي نشوفوا تصريح وزير العدل المغربي اللي دوخ العالم العربي والإسلامي. وزير العدل المغربي عبد اللطيف وهبي أثار عاصفة باقتراحه بوجوب دفع المرأة الميسورة الحال النفقة لطليقها الأقل دخلا. بعد تصريحات وزير العدل المغربي عبد اللطيف وهبي حول تحمل المرأة نفقة طليقة، وزير العدل المغربي عبد اللطيف وهبي وجود توجه رسمي لفرض النفقة على المرأة المطلقة. وزير العدل المغربي فإن النفقة من المرأة ميسورة الحال واجبة. واللي قال فيه إلا كانت المرأة ملعقة أكثر من الراجل لازم عليها تعطي النفقة للطليق ديالها، لأنه إذا كان هناك دخل عند المرأة أكبر من دخل الرجل راح ستجيب عن النفقة، ستوجب عليها النفقة لأن حتى هي تساهم في العمل. والأغرب من هذا واللي ما تعرفوش المغاربة أن في مدونة الأسرة 2004 في حالة الزوج كان عاجز عن النفقة وكانت الأم يعني مطلقة ولا الزوجة ميسورة ملعقة
تولي هي اللي تنفق. اللي ما تعرفوش المغاربه هو ان مدونه الاسره 2004 ضمن طياتها يوجد واحد الفصل ينص عندما يكون الزوج معسرا والزوجه موسره فهي مكلفه بالانفاق على اطفالها. علاش ما كيتفعلش استاذ؟ واش لم يتم تفعيل؟ اما بخصوص مدونه الاسره الجديده فكاين مجموعه من التعديلات، منها الزواج والخطبه اللي عطات بين قوسين حماية أكبر للطرفين، ولا الاعتماد على شهادة الخطبة بالنسبة للمخطوبين. يعني ما بقاش يسولوك شكون هذه تقول لهم خطيبتي، الأوراق. وصلوا للقبلة بين التاريخية الزوجية. زعما كي لا خرج واحد مع وحدة راه الاقتصاد الوطني غادي يهبط ب 10% ولا بغى يطلع ب 10%. شكون يدعي فيك صراحة الاتساع؟ أبا وفي حالة إلا تفسخ العقد أو عقد الخطبة تيمكن الطرفين متضررين باش يطالب بالحقوق ديالو، مثلا يردوا ليه الهديه ولا يعوضوه على الضرر. بالنسبه للزواج من اليوم اثبات الزواج تيكون عن طريق عقد موثق. وبالنسبه للمغاربه المقيمين بالخارج او مغاربه العالم ممكن حاليا بالمدونه الجديده يتزوجوا بدون شرط وجود شاهدين مسلمين، هادشي إلا تعذر عليهم ذلك. وبالنسبة للناس نتاع التعدد مثنى وثلاثة ورباعة ولات من 7 المستحيلات أن الزوجة غادي يسولها العدل واش ممكن زوجك يتزوج عليك ولا لا. النساء الجواب ديالهم واضح، غادي تقول لا، وإلا وافق الزوج على هذا الشرط فهو ملزم قانونيا بعدم الزواج من امرأة أخرى. وفي الحالة الناس اللي تزوجوا شحال هادي ولا حتى إلا ما داروش هذا الشرط فإن التعدد ممكن فقط في حالات استثنائية جدا، مثل عدم القدرة على الإنجاب ولا مشكل صحي اللي تيمنع المعاشرة الزوجية، وحتى في هذه الحالة القرار بيد القاضي. بالنسبة للأولاد كاين مجموعة من التغييرات في حقوق الأبناء، منهم أن الأم ممكن تحتفظ بالحضانة حتى إلى تزوجات، بالإضافة ما يسمى بالنيابة القانونية، أن الأم مثلها مثل الأب ممكن تنوب وتشارك النيابة مع الأب. دونك دابا مبقاش يسولوك الوالي، دونك كاين الوالي وكاين حتى الوالية، سواء في الزواج ولا في الطلاق المرأة تقدر تقرر مصير الأولاد ديالها. بالنسبة للإرث الآن ممكن الزواج باش يدير وصية الزوج الآخر ولا يقدم ليه هبة حتى إلا كان ديانة أخرى غير الإسلام. بالإضافة أنه تم تحديد الزواج في 18 سنة، ونادرا ممكن تكون 17 في حالة استثنائية اللي تقررها القاضي. 16 15 حتى تكبري يا بنتي. إجراءات الطلاق الآن ولا سهل من الأول وما تيتعدى 6 أشهر. القضية نتاع الطلاق كانت تاخذ وقت طويل في المحاكم، ودابا مع القانون الجديد القضاء ملزم باش يبت في مسألة الطلاق في مدة ما تتفوتش الحد الأقصى ديالها 6 شهور. بالنسبة للتبليغ الاعتماد على وسائل إلكترونية لتوثيق العقد ولا حتى التبليغ لتسهيل هذه الإجراءات، منها الSMS ممكن الإيميل وحتى الواتساب. الجديد أيضا في هذه المدونة هو إنشاء واحد الهيئة الوساطة الأسرية اللي في الفترة نتاع الطلاق اللي ما غاديش تعدى 6 شهور يديروا محاولة الصلح بين الزوجين. والحاجة المهمة اللي تقدر تعجب بزاف د العيالات هي المسألة نتاع اقتسام الأموال المكتسبة في الزواج، ويعتبروا المرأة اللي تكتب لها في البطاقة الوطنية بدون مساهمة في تنمية هذه الأموال، وفي حالة الطلاق أدير خطة قسمة ولا قسمة أن هذوك الأموال اللي داروا في هذه المرحلة غادي يتقسموا ما بين الرجل والمرأة. هاد التعديلات اللي جديدة في المدونة الأسرة هي بنت، ومازال في الأيام الجاية غادي نفهموا كتر من بعد ما يكونوا القوانين جاهزة وتصوت عليها في الغرفات البرلمان. السؤال المطروح، واش مازال الناس غيتزوجوا؟ واش غادي يكثر الطلاق؟ واش هذا حل من أجل بناء الأسرة؟ وانت تسمعني إلا كنتي ما مزوج، واش غادي تعتمد من خطة كريستيانو رونالدو ولا وليد ديالنا أشرف حكيمي؟ الجواب ديالكم خليوه لي في التعليقات. ولا وصلتي لآخر هذا الفيديو كتب لي
الأسرة خط أحمر. والسلام عليكم.